ألا ما ألأم من عامل والديه بسوء وما أحقره. كيف يهنأ وهما عليه غاضبان، وكيف يفرح وهما منه حزينان، وكيف يشبع وهما بسببه جائعان. كيف يقدم أهله وولده عليهما في الإحسان. أما يعلم العاق أنه بعقوقه هذا يعد مصرا على كبيرة من كبائر الذنوب التي قال النبي صلى الله عليه وسلم عنها: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ قالها ثلاثا. قالوا: بلى يا رسول الله. قال: الإشراك بالله وعقوق الوالدين. وجلس وكان متكئا فقال: ألا وقول الزور. رواه البخاري ومسلم. فيا أيها العاقون، البدار بالتوبة الخالصة والبر الصادق قبل فوات الأوان برحيلهما من هذه الدنيا، فإنهما لن يريا دموعكم التي ستذرفونها بعد أن يغادروها، فلا قيمة لشيء من ذلكم البتة ما دام لم يرياها منكم وهما على قيد الحياة.